علفة الهمبرجر سعرها ب 3000 دينار. كسرت السفرة بدوني يا بعدي، هجمت بيوت وطلقت نسوان يا ابو نسوان. اللي يعرفه خلي يكتب لي اياها بالتعليقات. حبيبي، هاي الفلافل طبختها سورية. وهذا اللحم العراقي، هذا القص السوري مالتهم، فوزيه طابختها ودازتني اياها من سوريا. لفة الفلافل ب 1000 دينار والمقبلات مجان، وهذا زبيب 500 دينار. الله يديمك الرخص. نجي هنا نقول بسم الله. بعد السوريين تأبرني بن عمي شيو مهدوم، تلبس هدوم بنص النوم. ملاحظة مهمة، هذا شلغم مال بيت، هاي فوزيه مسويته، هاي المحمره مالتهم باوع. هاي المحمرة حارة. هاي صاج دجاج عربي ب3.5، وهذا صاج لحم عربي ب4.5، وهاي الصاجية ب 2000 دينار. هذا قسم الدجاج مالتهم، طشر المسلسل كله مال باب الحارة هذا. وهذا قسم اللحم مالتهم، الفلافل مالتهم واسعارها، كل شو سعره موجود، وهذا رقم التوصيل. مع الفلافل مالتهم مع اطيب شيء العنبه بالفلفل الحار. ويلي. وين المكان؟ بغداد، شارع الاسكان، مجاور مستشفى الطفل. هذا شارع الاسكان مجاور مستشفى الطفل. فلافل وشاورما بالعز.